استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات
وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم